كنا امل باش نشوفوا الفريق ديالنا، فريق الجزيرة، يعني بحله جديده، بانتدابات جديدة اللي دار. صراحة انتدابات في المستوى، انه اذا كانوا مشاو لاعبين اللي هما عندهم المكانة ديالهم في الفريق، ولكن جاو لاعبين دوليين، لاعبين اللي غادي يزكيو هذاك الخصاص اللي كاين مع الفريق ديالنا. وكنظن اكثر من 11 انتداب، انتدابات معقلنه، انتدابات في المستوى، اكيد انها غتعطي اضافه للفريق الجيش الملكي اللي كنطمحوا هذه السنة ان شاء الله باش انه يكون في المستوى ديال التطلعات ديال الجماهير ديال الزعيم، ديال الجيش الملكي اللي صراحة كتبغي الفريق ديالها، واللي كنطلبوا منا من هذا المنبر ديالكم انها تشجع الفريق ديالها، ماشي تجي تفرج، ولكن تشجع الفريق ديالها، يكونوا يد وحده. بهذه الامكانيات كنظن بانه فريق الجيش الملكي غادي يحقق المتطلبات ديالو ديما الزعيم والجيش 112.